نخرج نسرح رجيلاتي اليوم. وسرح رجيلاتك ويدياتك. وانت شتك جاي تسقي حتى الخماس عندكم ما مساليش. ما الخماس اللي سقي رشتكم يجي تسقي، قلت لها تنتبع نمشي نسقي. ها وتا انا واخا امي ما كتخلينيش نجي هنا كنقول لها والو نمشي نسقي بالسقايه، كيعجبني الماء ديالها. وانتي خلتي العونيه خليها على حسابي، بلاتي ندير لها التيوفطوني باش نهضروا مزيان. ديال. انا لاله باش نبقاوش حاضينا شوية على الدوار يحديونا، ولكن راه عارفين انا كنبغيك وكنموت عليك. حتى هاد الهضرة اللي ما كتقولها اللي كيبغي شي حد كيقصد بها بخايمته، ماشي كتلقى ليه في السقايات ولا في الجنان ويقول لي اجي نهضر معاك، لا كيدوق الدار. كيفاش تدوق الدار ولا وين قعدنا في الدار؟ اش غندوق الدار الله يهديك؟ كيفاش العونيه عندكم في الدار؟ هي انا شيطه. لا شكون اللي قال شيطه؟ قالها فمك. لا واش انا غادي نقول شيطه الله يهديك؟ انت ما قال هاد الهضرة مالك؟ ايوا لا بغيتيني قال لك قصد العوينة تشرب. مشينا بلا الدوار كاملين وخليتهم وجيت عندك انت باش تعرف راسك عزيزه. ايوا.